يا اهلا يا اهلا يا جماعه. دلوقتي انا بجهز لي بجهز شنطتي. طبعا شايفين انا منظمه قد ايه. وهروح اجرب اروح زامبيا. زي كل مره بروح فيها بلد جديد، دايما ببقى قلقانه ودايما مبقاش عارفه هل هيدخلوني او لا كالعاده، عشان طبعا باسبورنا الجميل الحمد لله على كل شيء بجد يعني. الناس كلها بتاخد زامبيا وزيمبابوي مع بعض فيزا، او زامبيا تعتبر فيزا اون ارايفل، يعني كل الناس اللي في العالم الا احنا تقريبا. فا anyway المفروض ان انا حجزت هوستل هناك في زامبيا 20 دقيقة من الهوستل ده، تخيلوا يعني هو بس احنا ممكن امشيها حرفيا. فاتمنى ان انا اعدي. هجهز شنطتي بسرعة بسرعة وهاخد تاكسي لزامبيا البلد التانية. زامبيا خامس بلد اروحها في جنوب قارة افريقيا. بعد جنوب افريقيا اسواتيني، موزمبيق، وزيمبابوي. الفيديو اللي فات حكيت لكم اني كنت في فيكتوريا فولز، اللي هي اصلا مقسومه بين البلدين زيمبابوي وزامبيا، يعني ممكن تروح الشلالات من ناحيه زامبيا او من ناحيه زيمبابوي، بس الجزء الاكبر والاجمل تبع زيمبابوي. Are you sad that I'm leaving? طب يا جماعه انا كده بقى رايحه ل التاكسي اللي هو او العربيه اللي نظمت لها، يعني نظمتها ان هي توديني زامبيا هنا، وهروح اجرب بقى. Hey bye, thank you so much, see you, bye. طب يا جماعه كده احنا بنعدي بقى من زيمبابوي اهي الحدود، ستامب الباسبور بتاعي، وبعدين هاي I'm good, how are you? بعدين هعدي لزامبيا. تمام، اول خطوه تمت. المهم اني حجزت هوستل في زامبيا حرفيا ربع ساعه بالعربيه من زيمبابوي، ورحت الاول اتمشيت على الكوبري اللي فاصل بين البلدين ومكتوب فيه علامه ويلكم تو زامبيا. اول ما عديتها اتبعتت لي رساله من فودافون ويلكم تو زامبيا. ومن كتر ما حسيت ان الموضوع سهل قوي، لان اول مره اسافر بلد جديده ربع ساعه بالعربيه، يعني نسيت اعمل PCR وما كانش معايا فاكسين وقتها. طب يا جماعه جرحنا نعدي، طلعت في الاخر نسيت اني اعمل PCR، فاضطريت ارجع. رحت عملته، كان ب$50. قلت لها والنبي والنبي مش عايزه ادفع $50. قالت لي عايزه ادفع كام؟ قلت لها $10. قالت لي 40. قلت لها ماشي. فلسه دلوقتي واخده النتيجه وهنروح نجرب تاني. دخلت على الجوازات، الضابط اخد مني الباسبور وبيختم، خلاص هو هيختم، وبعدين بص كده اهو وسالني بكل قرف ايه الباسبور ده؟ قلت له مصري. نيبرز كانتريز. اختفى شويه كده ورجع لي بكتاب قد كده اهو، غالبا في قوانين البلد كلها، وفتح صفحه البلاد اللي مسموح لها تدخل من غير فيزا او فيزا عند الوصول. كانوا تقريبا 100 حاجه و80 بلد، اللي هو العالم كله يعني، الا كان بلد كده بتاع حوالي 8 أو 10، من ضمنهم افغانستان وايران والبلاد اللي فيها لبش، ومصر من ضمنها. طب يهديك يرجيك، طب اعمل لك كوبايه شاي، طب كوبايتين، اي حاجه. مفيش بقى، اطلعي بره، يعني اطلعي بره. ودي كانت تجربتي في زامبيا. بصراحه انا مش هكون توكسيك واعمل نفسي ضحيه وانا اللي غلطانه، انا اصلا كنت عارفه ان الفيزا اونلاين من قبل ما اروح، بس كانت هتاخد وقت وانا ما كنتش عايزه استنى بصراحه لحد ما تخلص، وكنت خلاص بقى تعبت جسديا وماديا وكل حاجه، كنت عايزه اروح اخد بريك كده من السفر شويه، وتخيلت ان الموضوع ممكن يمشي بكوبايه شاي يعني. المهم ان زامبيا يا جماعه فيزيتها اونلاين لينا كمصريين، وحاطه لينك التقديم تحت في الديسكربشن وموجود فيه كل الاوراق المطلوبه. شكرا ان انتوا اتفرجتوا على الفيديو، وشكرا باسبورنا المصري الجميل.